contest is set for one fall. Introducing first, from Las Vegas, Nevada, weighing 250 pounds, Solo Sikoa. مشاهدينا الكرام، المباراة التالية المواجهة الثالثة، سولو سيكوا في تحدي واختبار صعب جدا لاختبار ذاته، إمكانياته، قدرته على الذهاب إلى أبعد مدى في WWE في مواجهة الأعظم على الإطلاق جون سينا ضمن مباريات WWE كراون جول. جاء الوقت يا فيصل، وأتوقع الكلام اللي قاله جون سينا قبل 24 ساعة في فرايدي نايت سماك داون ممكن ينقلب على جون سينا، لأنه نعرف آخر الأشهر ما كانت جميلة إطلاقاً على جون سينا، خصوصاً بالخسارة الثقيلة اللي تعرض لها قدام أوستن ثيري في راسل مانيا 39. بالفعل تتكلم جون سينا عن آخر انتصار حققه كان عام 2018، لكن اليوم سولو سيكوا الرجل الذي يثق به كثيراً رومان رينز في فريق ذا بلود لاين ويعتمد عليه كثيراً. سولو سيكوا الموهبة القادمة في WWE والذي يريد تحقيق كل شيء. Group out here tonight, Stu. We got a good group. All right. It's been a long road. Let's turn the map around. Let's go to work. From Western Massachusetts, weighing 251 pounds, he is the greatest of all time, John Cena! باقة تملأ كل المكان، جون سينا هنا يا سادة في المملكة العربية السعودية يسجل عودته من أجل حفلة حصوله على الانتصار الأول منذ 2018. واو يا فيصل، جون سينا في الرياض المملكة العربية السعودية، تحدي صعب، تحدي كبير. وشوف سولو سيكوا من الآن قاعد يطالع ويفكر بالساموان سبايك. الله يستر من هذه المباراة والله يستر على نتيجة هذه المباراة، وما أدري إذا WWE يونيفرس قادرين إنهم يتحملوا نتيجة هذه المباراة اليوم. مواجهة من العيار الثقيل مشاهدينا الكرام، جون سينا الذي يبحث عن انتصار الأول. هذه حسبة بسيطة يا جود، آخر وأول تواجد لجون سينا في عروض WWE المتلفزة كان في عام 2018. آخر انتصار لجون سينا كان في عام 2018، واليوم مع عودة جون سينا في عام 2023 إلى المملكة العربية السعودية قد من خلالها يستعيد طعم الانتصارات وطعم الفوز إذا تمكن الليلة من تجاوز الموهبة الكبيرة، الرجل القوي، رجل ذا بلود لاين الأول والذي يعتمد عليه رومان رينز كثيرا، سولو سيكوا. سينا حذر جدا قدام سولو سيكوا، تيك داون من البداية، كلاسيك جون سينا باللوك اب وعفوا بالهيدلوك على سولو سيكوا. تجربة جديدة لسولو سيكوا هنا يا فيصل. زي ما كنت أقول لك يا فيصل، تجربة جديدة لسولو سيكوا قدام أسطورة بمقام جون سينا، وشوف الشغل على طول من سينا. جون سينا واحد من ألمع الأسماء على الإطلاق في كل تاريخ WWE، كيف لا، وهو الأعظم على الإطلاق، يلقب ب The Greatest of All Time، الرجل الذي يتميز عن كل النجوم اللي مروا في تاريخ WWE، الرجل الأول في كل الأزمنة وفي كل العصور في WWE، الرجل الذي يريد أن يعيد انتصاراته الليلة في كراون جول. مر على كل الأجيال المهمة في هذا المجال وخاصة في WWE فيصل، كان دائما متفوق. اليوم اختبار كبير لجون سينا.
دعم واضح من عشاق WWE لجون سينا. واضح الاشتياق، اشتياق كبير. جون سينا واضح عليه الاشتياق للعودة إلى المملكة العربية السعودية. كمان الجمهور السعودي مشتاق كثيرا لمشاهدة جون سينا في عروض المملكة العربية السعودية. حتى الآن مباراة تسير لصالح جون سينا الذي بخبرته بإمكانياته الكبيرة يتحكم بزمام الأمور. فيصل عينك على اصبع سولو سيكوا الساموان سبايك، وهذا سينا اللي قاعد ينتبه لها من اول، وسينا مركز انه يوقف كل الافكار والخطط اللي ممكن يسويها سولو. يرجع للحلبة. جون سينا الآن ياخذ سولو سيكوا مجددا لداخل الحلبة. برا الحلبة من جديد. سينا قاعد يلعب في سولو يا فيصل. محاولات جون سينا في التلاعب بسولو سيكوا في كل مكان خارج الحلبة ومن كل جهة. جون سينا حتى الآن يمتع ويبدع داخل الحلبة من أجل أنصار عشاق WWE. الرياض كلها مع سينا. قايل لك يا فيصل ما ادري كيف راح تكون ردة فعل الجمهور بعد النتيجة اليوم. انت يا جود ما اعرف ايش فيك سلبي على جون سينا. حتى الان جون سينا يقدم المستوى الافضل. لا ماني سلبي يا فيصل، تعرفني انا من محبي بوسطن وماساتشوستس والاشياء ذي. كم دافع لك بول هيمن؟ ما لا تطلع الخفايا. هذا شيء يعتبر خلف الكواليس. هذا شيء ما يطلع لايف اون تي في يا فيصل. عيب، استحي. يا جود لا تطيح من عيني يا جود. يا ربي. سولو سيكوا يحاول الان، الجمهور يحاول يدخل في عقل سولو سيكوا هنا في الرياض، يحاول يخرب كل خطط سولو. استهجان كبير على سولو سيكوا. سولو سيكوا لا يرضي عشاق WWE في المملكة العربية السعودية. يبحث عن ساموان سبايك. ربما من هذا التوقيت في هذه المباراة بهذه السرعة إذا تمكن من تنفيذ ضربة القاضية سولو سيكوا الذي وعد جون سينا بأن راح يتعب حباله الصوتية بعد ما ينفذ على ساموان سبايك مباشرة في حلق جون سينا. شوف الآن سينا يحاول يرجع بعد الدعم من الجمهور، ونعرف كيف الجمهور ممكن يغير في رتم المباراة لكن مو على حس سولو سيكوا. واو على قوة سولو سيكوا الذي يحاول الآن مجاراة جون سينا. سولو سيكوا بإمكانيات السمون الكبيرة اللي يتمتع فيها الأجيال المتتابعة في WWE. سولو سيكوا هو أصغر سماونز المتواجدين في WWE. يريد كتابة لذاته ولاسمه إرث كبير، يريد أن يسير على خطى الكبار في WWE أمثال رومان رينز. سولو ما أدري إيش ناوي، ما أدري إيش يخطط، لكن ممكن تكون مصيبة كارثة. بانزاي على طريقة السامونز. جون سينا حتى الآن يعاني مشاهدينا الكرام. جون سينا يبحث عن طريقة، يبحث عن فكرة، محاولة، منفذ، مخرج للعودة مجددا للسيطرة على المباراة، لأنه واضح أن سولو سيكوا كوش على النزال. سولو يجهز الساموان سبايك. سولو يجهزها، هرب منها سينا. ممكن ممكن جون سينا يحاول، لكن سوبر كيك تسقط جون سينا. فرصة للتثبيت. سولو سيكوا يحاول يحقق الانتصار. إذا فعلها الليلة سولو سيكوا سيكون إنجاز كبير أن تسجل في مسيرتك في تاريخك مع WWE انتصار على الأعظم على مر كل العصور. انتصار على جون سينا هو بمثابة تحقيق البطولة. سولو يبغاله يركز أكثر على جون سينا. الجمهور بدأ يأثر فيه فيصل، وواضح ردات فعل سولو سيكوا مع الجمهور هنا في الرياض يا فيصل. سولو سيكوا يستفز عشاق WWE في الرياض. جون سينا حتى مرهق، منهك تماما. سولو سيكوا تلاعب فيه في كل زاوية، في كل مكان داخل الحلبة، لكن حتى الآن يبحث عن ضربة واحدة فقط. سولو سيكوا يريد تنفيذ ضربة القاضية ساموان سبايك من أجل إنهاء جون سينا. تعرف في بوسطن ما عندهم شوارع زي ما في جنوب أمريكا يا فيصل، وما تسموا سولو سيكوا ببطل الشوارع الفاضي، لأنه له صالات وجولات فيها. أما سينا
اتصالات وجولات داخل هذا السكويرت سيركل، الحلبة هذه اللي قدامك. فعشان كذا يا فيصل خايف على جون سينا كثير اليوم. تتكلم يا جود عن شوارع بوسطن واحنا في الرياض، وجون سينا صار ولد الرياض. يحاول الان كروس بيس قوي من جون سينا على سولو سيكوا، يريد انهاء المباراة لصالحه. الامور صارت صعبة على سولو سيكوا الان. جون سينا وجد طريقة ووجد فكرة الان لتنفيذها على سولو سيكوا. عكسية وتثبيت ومحاولة، لكن فك منها جون سينا بكل سهولة. اوه الكروس لاين شبك له هو صح. ضربة قوية من سولو سيكوا استخدم فيها امكانياته البدنية، قوته الجسمانية على جون سينا. سولو تفتكر يا فيصل في كلاش ات ذا كاسل لما طلع على درو ماكنتاير وبعدها في سماك داون عرفنا من بول هيمن ليش تم اختيار سولو سيكوا، وكل العائلة اختارت سولو سيكوا ليكون الجندي القوي اللي في الواجهة لرومان رينز العمدة، وكان خير اختيار ليومك هذا. هو حافظ السر، حافظ سر العائلة. شوف هيا شوف، يحاول سولو سيكوا ضربة قوية على جون سينا في زاوية الحلبة. سولو سيكوا فرصة للتثبيت، محاولة من سولو سيكوا لكن عدت بسلام على جون سينا. الليلة مشاهدينا الكرام مباراة أخرى لذا بلوت لاين، لكن أولا خلونا نشوف الإعادة لهذه الضربة. قوة وتميز سولو سيكوا وشراسة سولو سيكوا. رومان رينز يتواجد الليلة مشاهدينا الكرام في الحدث الرئيسي في أقوى المباريات على الإطلاق، في قمة مباريات كراون جول، حينما يضع بطولة اندسبيوتد WWE يونيفرسال على المحك. يوري ناجي ممتاز. ممتاز. يحاول الآن سولو سيكوا ممكن تعدي، ما تعدي على جون سينا. سولو خطفها باليوري ناجي، لكن سينا ما اعطى المجال لسولو سيكوا انه يحتفل اطلاقا. مباراة مستمرة. المواجهة حتى الآن جارية، سولو سيكوا جون سينا. جون سينا حتى الآن يجود يواجه صعوبة كبيرة في هذا النزال. بدأ بداية مميزة، ولكن واضح اللياقة اللي يتمتع فيها سولو سيكوا فارقة، تفوقت على خبرة جون سينا. بدأت أخاف على جون سينا يا فيصل، الوضع ما يطمن اطلاقا من اول، وهو قاعد يتلقى ضربات واحده ورا الثانيه، وسولو مسيطر بشكل مرعب. سولو سيكوا الذي يسير على خطى واضحه في مسيرته مع WWE نحو القمه. يبحث عن ساموان سبايك، قد يفعلها الان سولو سيكوا. هذه ممكن. جون سينا انتباه عالي، جون سينا يعد ضربات. هذه العودة، أي عودة، عودة جون سينا إلى أجواء المباراة، يتلاعب فيه سولو سيكوا. جون سينا متواجد، جون سينا حاضر بذهنه ببدنه بإمكانياته الكبيرة في الرياض. سينا 5 ناكل شفل، هذه هي يجهزها يا فيصل، ممكن تكون النهاية في أي لحظة. بالفعل الضربة القاضية أي من جون سينا، لكن سولو سيكوا عكسية. ساموان دروب قوي من سولو سيكوا، فرصة للتثبيت ممكن يخلصها. سولو سيكوا يدور على الفوز، لكن عدت بسلام على جون سينا. جون سينا يجود لازم يفرح أنصار عشاق WWE المتواجدين هنا في قاعة محمد عبده، المؤازرين لجون سينا، الداعمين لجون سينا، المستقبلين لجون سينا الذي ابتعد لسنوات عن التواجد في المملكة العربية السعودية، وها هنا اليوم يعود بثقله وباشتياقه إلى أرض السعودية. سولو واضح انه سولو مصحصح يا فيصل، وواضح انه داخل بخطة، وواضح انه بول هيمن مؤثر جدا في هذه المباراة. وشوف للمرة الثالثة يطحنوا في الزاوية. أمر يا جود تخطى الطحن. نحن نتكلم عن شيء أقوى، اللي يسويه سولو سيكوا مخيف جدا في خصومه، رجل مرعب بكل ما تعنيه الكلمة. شوف كيف لصق وجه جون سينا في الزاوية ودعس عليه دعس مو معقول. أي قوة يتمتع فيها سولو سيكوا، أي شراسة يتمتع فيها داخل الحلبة. الآن جون سينا أعلى زاوية الحلبة. جون سينا ممكن للأجل العودة، جون سينا يجد طريق العودة، فرصة للتثبيت، يحاول يخلص. عدت بالسلام.
واو، متى آخر مرة شفت جون سينا يطلع من الزاوية ويعطيك كروس بادي يا فيصل؟ ممكن يسوي كل شيء جون سينا في سبيل تحقيق هذا الفوز. جون سينا اللي ظل فترة طويلة جدا مبتعد على الانتصارات، ممكن يعيد انتصاراته مجددا هنا من المملكة العربية السعودية من كراون جول من الرياض. سوبر سينا مو على الفاضي الآن يفكر ممكن في الاتيتود ادجستمنت. سولو يطلع منه سوبر كيك شبكة. السوبر كيك قوي من سولو سيكوا، يبحث عن تنفيذ ضربة القاضية، لكن هنا سينا الله على الشوك سلام المميز، فرصة للتثبيت، يخلص يجيب الفوز. عدت على سولو سيكوا. شايف اللي انا اشوفه يا جود؟ شايف المكتبة اللي جون سينا الان يطلعها داخل الحلبة، مكتبة الحركات والمهارات اللي يتمتع فيها. شوف كيف باغت وفاجأ سولو سيكوا بهذه اللقطة. شوك سلام غريب ونادر جدا من جون سينا على سولو سيكوا، لكن كفى بانه يهرب من هجوم سولو اللي حرفيا ما توقف من بدايه المباراه. جون سينا يتألق، سولو سيكوا يتألق. المباراة ممتعة، المباراة أكثر من رائعة. جون سينا يريد تحقيق الانتصار بعد 5 سنوات منذ آخر انتصار حققه جون سينا، وآخر تواجد جون سينا في المملكة العربية السعودية كان قبل 5 سنوات في عام 2018. جون سينا في عودته للسعودية يريد أن يحتفل بانتصاره الآن. اي ممكن، لكن عدت يوريناغي ممتازة، شبكها صح. 1 2 فك جون سينا، عنيد جون سينا. لوهلة اعتقدت بأن الفوز رايح لسولو سيكوا، ولكن جون سينا يعطي لنفسه الأمل ويعطي لعشاق WWE أمل لأن ينتصر في هذا النزال. كل عشاق WWE الآن بصوت واحد يشجعون ويؤازرون جون سينا لكي يعيد نفسه مجددا لصورة المباراة وسط تألق واضح من سولو سيكوا. المحاولة الرابعة ووقفها جون سينا. ما في ساموان سبايك الليلة شكلها كذا يا فيصل. شوف الآن جون سينا ممكن من أجل الإخضاع، من أجل الفوز، من أجل إهانة سولو سيكوا، من أجل إهانة ذا بلوت لاين جون سينا، من أجل إثبات الذات الأفضل على مر كل العصور، يضع سولو سيكوا في خطر. سولو قريب جدا من قريب جدا من انه يمسك الحبل، وكنت قبل شويه بقول قريب جدا من انه يخضع لجون سينا، لكن لقى الحبل ولقى نفسه. اي قوه يتمتع فيها سولو سيكوا شبك له هي بشكل خطافي. هذه ممكن كانت ساموان سبايك، بالفعل كانت ساموان سبايك. لازم نشوف الإعادة ونتاكد، نشوف كيف بسرعه خرافيه بجنون وأداء منقطع النظير من سولو سيكوا كيف نفذ ضربة القاضية على جون سينا. مستحيل كيف شبك له الساموان سبايك على الطاير، لكن أخذت كثير من نفس وأدرينالين سولو سيكوا. المرة الثانية سولو سيكوا يؤكد تفوق الساموان سبايك، واحدة من أخطر الضربات القاضية في WWE اللي ينفذها بإتقان. سولو سيكوا. جون سينا في خطر، جون سينا قد يخسر المباراة الآن، جون سينا قد يخسر فرصة الفوز. ثلاثة ساموان سبايك. قايل لك فيصل خايف على نتيجة هذه المباراة وخايف على جون سينا. مو معقول يا جود المباراة تتجه إلى سولو سيكوا وقد تستمر سلسلة الهزائم يا ساتر لدى جون سينا الذي يعاني كثيرا. جون سينا الغائب على الانتصارات يعاني في هذه يعاني في هذه امام سولو سيكوا. 4 ضربات قاضيه، 4 ساموان سبايك، وبتفوق واضح من سولو سيكوا. واضح ان جون سينا ودع الان، وسولو سيكوا يستعد لاعلان ذاته فائزا في هذا النزال. هذه الخامسة ساموان سبايك، السادسة، السابعة، الثامنة. ايش قاعد تصير يا فيصل؟ يا ربي رحمتك ولطفك، ايش تسوي يا سولو سيكوا؟ خلاص ينهي على جون سينا. Here's your winner, Solo Sikoa. سولو سيكوا يسويها، يوري الكل سولو سيكوا الشرس، ويقضي على آمال جون سينا
تستمر 5 سنوات دون تحقيق أي انتصار، 5 سنوات هزائم متراكمة على جون سينا. سولو سيكوا يقدم نفسه أمام الرجل الأعظم على الإطلاق، أمام جون سينا ب10 15 كثير ساموان سبايكس. واو يا فيصل، لا تعليق حرفيا. ساموان سبايك ورا الثاني ورا الثالث ورا الرابع، وفي الأخير كان حرفيا المسمار الأخير في تابوت جون سينا. انهى عليه يا جود، قضى عليه تماما. عشاق WWE كانوا يبغون يحتفلون مع جون سينا بمناسبة تواجده اليوم بمناسبة كراون جول، لكن للأسف جون سينا واجه خصم ما سبق واجه أحد مثله من قبل، واجه سولو سيكوا الذي حصد انتصار شرس جدا ويقدم نفسه للعالم اسما جديدا. سازر من نهاية سيئة لجون سينا ومحبي جون سينا. شوف الصدمة على WWE يونيفرس مو طبيعية، ولا كأن الستريك انتهى. هذا إذا كان في ستريك كذا بشكل المسيرة انتهت يا فيصل. انتصار كبير جدا. سولو سيكوا يؤكد بأن القادم سيكون مشابه لما حدث لجون سينا. رسالة تهديد إلى كل عشاق، إلى كل نجوم WWE بأن سولو سيكوا لن يرحم أحد أبدا.